لعبني لعبني من الالعاب. هسه اليوم اونسك، يلا مالك شغل يلا. الله اخوي. اخوي خلنا نلعب ويا ذولي. اخوي انا فلوس ما عندي، جبتك هنا بس تفاوض شلون يلعبون، ما عندي فلوس يعني منين اجيب لك فلوس؟ انت بقضاء عليهم يعني، الا تركب بالملاعب وتلعب. ايه والله ضايج. ابقى بس بابا عليهم. بابا بابا اعطيني 25، خلنا اشتري. شو بيه؟ هذا اشتري. اخوي اخوي بعد ذاك طيبنا 25 وانا اقول لك ربع ما تعطيني. اخوي انا منين اجيب لك؟ هاي العالم الله موكلها وعدها وتطل ولد، يعني انا ما عندي منين اجيب لك يا اخوي؟ تريدنا ابوك؟ قل لي. ابن فضولي، لعبت بالالعاب تونست، اعطيتك فلوس ورحت للاسواق، شو بعد شو تريد مني؟ اريد اروح للبيت. تروح للبيت؟ يلا مشينا خلينا نروح للبيت. تعال. تونست باوعت على الملاعب؟ يا اخوي انا منين اجيب لك فلوس اخليك تلعب؟ خلينا على الله مكنا بيك والله كريم.